مساء الخير على الجميع. هذه السيارة اليوم كورولا 2016. هذه واحدة من ضحايا المطر. زين شلون شو اللي صار فيها؟ هل هي غرقت في وسط الماء؟ لا، ما غرقت في وسط الماء، بس الماء انغرق في وسطها. شلون؟ السيارة ذي سلمكم الله صار لها مشكلة، صار فيها بحكم ان القزازة مبدلة من زمان يعني، ومن تقريبا قبل 2-4 تمام. وأثر سقوط المطر الكثير اللي قبل كم من يوم، القزازة الجهة هذه بالذات، الجهة رقم الهيكل ما يبين بسبب ايش؟ بخار الماء، تجمعات المياه اللي صارت داخل الطبلون من تنسيم القزاز. زي ايش اللي صار؟ سبب التماس داخل السيارة، وخلى السيارة على طول تدق سلف، حتى والسيارة المفتوح برا. الماء ولع السلف، احترق، الدنيا دخنت. الحمد لله ان الفيوزات فصلت، ولا كان حتى الضفيرة احترقت. على اثر ذلك بدلنا السلف بسلف جديد، فيوزات، الكتاوت. ولكن اول ما تركب الكتاوت السيارة تدق سلف من نفسها، والسبب الالتماس. طبعا البارح اشتغلت عليها، ومن اليوم الظهر الحمد لله عرفنا المشكلة. طبعا مثل ما تشوف عينك السيارة شبه مفككة كلها علشان بس توصل الى الكونكتر اللي فيه المشكلة. طبعا ما بشرط السيارة نفس الشكل تكون ضفيرتها نفس الشيء، لا، من سيارة لسيارة يفرق، يعني فرق موديل تختلف تفاصيل كثيرة. طبعا وصلنا إلى المشكلة والسبب المطر. يعني شوف من أثار المطر، شوف الأرضية كلها موية، شوف الحديد هنا داخل من كثر ما جاله مويه، شوف شلون مصدي داخل هنا بعد. شوف التآكل الطبيعي اللي يصير داخل السيارة، شوفه زي كذا لونه، وأثر الصدى البسيط هنا نفس الشيء، ولكن هنا بسبب تعرضه للماء بشكل مباشر ولفترة طويلة، فالله يعوض راعيها. طبعا أنا خفت في البداية إنه يكون السبب التماس في علبة الفيوزات، والحمد لله إلى الآن الأمور طيبة، علبة الفيوزات سليمة، ولكن المشكلة طلعت من التوصيلة هذه. شوف أثر التأكسد حق النحاس، فسبب توصيل دايم. طبعا سبب التماس في التوصيلة هذه. طبعا ليش مهمته، شو وظيفتها ذي؟ هذه توصل بين الوايرات والبنات، كانها توصيلة، ولكن التوصيلة لخبطت الدنيا كلها، يعني لدرجة ان حتى الجير ما قام يعشق، صار في لخبطة. ان تحطه مانيوال، تحطه دي، ما يفرق الجير. ايضا من ضمن الامور اللي انا شفتها، حتى هنا الفيوش اللي تحت، شوف اثر التأكسد، فالان لازم يتنظف والنشفة من الماء، ونرجع كل حاجة محلها، وإن شاء الله أن هذه نهاية المشكلة كلها. اللي يبي يعرف اللي صار في السلف، هذا السلف القديم، شوف شلون بس متفحم ومحترق، والسبب التوصيل الدايم له، وصار في التماس بين السالب والموجب، وعلى أثر أنه احترق، خلاص احترق القلب كامل.